السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم معايا في اقتراح جديد على القناة. إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة وظروفكم طيبة. بالنسبة لاقتراحنا اليوم، وكما كتلاحظوا معايا من خلال الصور، غادي نشارك معكم بريوش على شكل كيك اللي كيجي أكثر من رائع. بريوش ديال آخر لحظة، بريوش بدون تعب بدون مجهود، في أقل من 10 ديال الدقائق كتحضري واحد البريوش هذا اللي ما غاديش الإيد ديالك تقيس فيه العجينة نهائيا، ما تعجنيه ما دلكي، وكتحصلي على واحد البريوش اللي تفضليه على الكيك. بريوش الصراحه بالنسبه لي انا شخصيا كنفضلو على الكيكه. علاش؟ لانه فعلا كيتحضر في واحد الوقت سريع جدا. مكونات ديالو جد بسيطه ومتواجده عندك في المنزل ديالك، ما غاديش تضطري تاخدي شي حاجه من على برا. واهم حاجه ان الايد ديالك ما كتقيس العجينه نهائيا. فنتمنى اكيد ان شاء الله غادي تجربيه وغادي يعجبك ويعجب كذلك حتى افراد العائله ديالك. غيعجب كذلك حتى الولاد الصغار بما انه فيه الشوكولاط. واهم حاجه انه كيجي خفيف كيجي طالع بحال الكيكه، ولكن راه سهل من الكيكه، لا في المقادير ديالو ولا كذلك حتى في طريقه التحضير. واكيد طريقه ناجحه ومضمونه مليون في المئه. هاد البريوش هذا اللي غادي نحضروا على شكل كيك سبقت وحضرته معكم، يعني كاين انواع عديده على القناه. اليوم ان شاء الله قررت نحضروا ونشاركوا كذلك مع الاخوات، وحتى نتوما تشاركوا مع الناس العزاز عليكم، اكيد مع صديقاتكم على الهواتف ديالكم، مع الناس العزاز عليكم وفي مواقع التواصل الاجتماعي اللي تعم الفائده. ونبداو على بركه الله. هنايا اول حاجه عندي الحليب، من طبيعه الحال كنكونوا مدفينه من قبل. فهنايا غادي نعبر بالكاس ديال العنبه. فخديت الكاس الاول ومن بعد غادي نضيف كذلك الكاس الثاني، يعني الكاس الاول عامر والكاس الثاني يعني كاس لا ربع، يعني 2 كؤوس الا ربع. ضفت كذلك رشه خفيفه ديال الملح اللي كنصحوا بها الذوق. هنايا عندي حبه واحده ديال البيض اللي غادي ناخذ لها فقط غير هذاك البياض، وغادي نحتفظ بالصفار ديالها للتزيين. كما كتلاحظوا معايا هاد البريوش يعني المكونات ديالو جد بسيطه. هنايا غادي نطرب هاد المكونات مزيان حتى كيتحل لنا ديك داك البياض البيضاء مع هذاك الحليب. ضروري هنايا غادي نخدمو هكايا واحد قد من دقيقه هكاك حتى كنحسوا بهذيك البيضاء انها تحلت لنا مع الحليب. من بعد هنايا غادي نضيف نص كاس ديال السكر سنيده الحلاوه، كتبقى حسب الذوق، اما تضيفوا نص كاس اما كاس الا ربع. بالنسبه لي انا جاني في الحلاوه هو هذاك. نتوما عارفين معايا دائما كنقص واحد شويه ديال السكر. من بعد هنايا غادي نضيف كذلك كاس الا ربع ديال زيت المائده، ودائما القياسات بالكاس ديال العنبه. اي مكون كما كتلاحظوا معايا كنضيفو راني كنطربو مزيان غير بالمضرب اليدوي. هنا غادي نضيف كذلك معلقه ديال الخميره ديال الخبز، اما الخميره هذه اللي ضفت انا الحبيبات اولا المعجونه يعني اللي عندكم. هنايا تيكون الحليب مازال دافي، هذوك الحبيبات كيذوبوا لينا بسرعه. هنايا غادي نسم كذلك بكيس ديال الفاني، كيعطينا واحد المذاق رائع رائع جدا. هاد البريوش كيجي منسم وكيجي لذيذ بزاف. صراحه انا شخصيا راني كنفضلو على الكيك لانه فعلا كيجي لذيذ بزاف. هنايا غادي نسم بقشور ديال الليمون اولا البرتقال. فانا نسمت هنايا بالقشور ديال البرتقال، ممكن كذلك ديروا البرتقال وقشور ديال الحامض اللي متوفر لكم. داكشي علاش دائما قشور ديال البرتقال نحكوهم ونخليهم عندنا في المجمد. صراحه كيجيو مزيانين متوازين مع الانواع ديال البريوش. هنايا ضفت الكاس الاول ديال الدقيق، ومن الافضل نخدموا بنوعيه جيده ديال الدقيق باش كتكون النتيجه كذلك مضمونه وكتكون كذلك واحد النتيجه اللي هي زوينه. هنا ضفت كذلك كيس ديال الخميره ديال الحلوى يعني البيكن باودر اولا الخماره الحمراء. هنا غادي نضيف كذلك الكأس الثاني. بالنسبه للخميره كتبقى اختياريه للاخوات اللي ما بغاوش يضيفوا الخميره ديال الحلوى، راه ممكن تكتفيو فقط غير بالخميره ديال الخبز العاديه. هنا ضفت كذلك الكأس الثاني. هنا كتشوفوا معايا راه تنخدم غير بالمضرب اليدوي. هنايا عندي الكأس الثالث. كتشوفوا معايا الكؤوس اللي كنستعمل راهم كؤوس ممسوحه، يعني هذا الكاس راه كيعبر ليا الكاس ديال العنبه. هنا بالنسبه للكأس الثالث راه كنضيفوه غير على دفعات، يعني كنخوي منه غير بشوي بشوي وكنشوف القوام ديال العجين. هاد القوام ديال العجينه كما غتلاحظوا معايا تيكون شويه ثقل من الكيك، ما يكونش خفيف بحال ديال الكيكه.
هنايا ضفت الكاس كامل، يعني الكأس الثالث ضفته كامل، يعني هز معايا 3 ديال الكؤوس بالكاس ديال العنبه. ضفت كذلك تقريبا تما واحد المعلقه ديال الخل. ضيفوا اي نوع ديال الخل عندكم كيعطينا واحد الهشاشه لهاد البريوش هذا. هنا غنخدموه مزيان، اما خدموه هكا غير بالمضرب اليدوي ولا بواحد المعلقه. خدموه مزيان باش كتنسجم لكم هاد العناصر. انا هنايا راني ضفت واحد المعلقه ديال الزبده لينه، يعني معلقه ديال الزبده لينه. ضفتها هنايا ولكن راه ما تصوراتش معايا، ما عرفتش هذيك اللقطه كيفاش ما تصوراتش. المهم نتوما ضيفوا واحد المعلقه ديال الزبده لينه تكون مخرجينها من قبل، او الا كانت عندكم هكا مجمده كذوبوها. هنا خديت هذا المول هذا اللي كتكون فيه هاد الحفيره من الوسط، دهنته بشويه ديال الزبده ورشيته بالدقيق. ومن بعد هنايا غادي نصب نصف الكميه ديال هاد الخليط هذا. شوفوا معايا القوام راه ثقيل على ديال الكيكه. هاد البريوش هذا راه سبقت وحضرته معكم في المول العادي اللي ما كتكونش فيه هاد الحفيره هادو. غادي نخلي لكم ان شاء الله، يعني راه تقريبا اكثر من سنه باش شاركت معكم هاد البريوش هذا. اما غنخلي لكم الرابط ديالو في اول تعليق او كذلك في صندوق ديال الوصف. هنايا خديت هاد الشوكولاته هذا اللي تيكون خاص بالدار، الدار تيكون عندنا في البيت ديالنا، يعني ما غاديش نضطروا ان ناخذوه من على برا. اذا كان عندكم استعملوا، ما عندكمش كتضيفوا هكا مكعبات ديال الشوكولات كتقطعوهم وديروهم. غير من الاحسن هاد الشوكولاته هذا علاش كنديرو، لانه ملي كيطيب لينا كيبقى هكا سايح، ما كيهجمش لينا بالخلاف ديال الشوكولات العادي. يعني تقريبا غير واحد 2 معالق تاكانيه كنسخنوهم على حمام مريم حتى نحسوا بها بدا كيذوب لينا صافي وكنزولوه. من بعد هنايا غادي نغطي على هاد الشوكولات بنصف الكميه الثاني ديال العجين اللي تبقى لينا. بريوش اللي كما لاحظتوا معايا ساهل بزاف، يعني راه قل من 10 ديال الدقائق تتكوني خلطتي وحضرتي هكا في هذا المول هذا. حنا ضروري نغطيو هذاك الشوكولات ديالنا هكا باش ما يخرجش لينا. يعني هاد البريوش صراحه كيهنيك من ديك انك تبقاي دلكي. كنعرفوا البريوش كيبغي الخدمه، كيبغي انك تدلكيه بزاف. هذا كيختصر عليك الوقت والجهد، واهم حاجه النتيجه ديالو مضمونه 100%. غير جربوه على ضمانتي، راه كيجي خفيف بزاف. مع ديك المعلقه ديال الزبده كتعطيه واحد الخفه. كنأكد عليكم ضروري من ديك المعلقه ديال الزبده تضيفوها مع داك الخليط وخدموه بالمعلقه اولا بالمضرب اليدوي. انا لو ما صورش معايا راني كنأكد لكم عليها. هنا هذاك الصفار البيضاء اللي تبقى ليا ضفت لي تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الحليب. ممكن تضيفوا غير واحد المعلقه ديال الخل الا ما كانش عندكم الحليب صافي. وكنخليه ملي كنغطيه راه كنخليه 30 دقيقه، يعني نص ساعه ما تفوتوهاش حتى كيختمر لكم. كنغطيو عليه بالطبسيل بداك المنديل كما لاحظتوا معايا حتى خمر ليا. ملي كيخمر عاد كندهنو بداك الصفار البيضاء غير بشويه من الفوق باش ما نهبطوش داك الاختمار ديالو. ضروري تخليوها تحضروا وخليوها على جانب نص ساعه حتى يخمر. من بعد هنايا كنرشوه بالجلجلان. بالنسبه للجلجلان ما كنحمروه حتى شي حاجه لان مازال غيدخل الفران، فكنضيفوها جلجلان من الفوق كيجي رائع جدا. الاخوات انا بصراحه جلجلان صحي. الاخوات اللي ما بغاوش يديروا جلجلان حتى الاخر يطيبوه عادي يزينوه، يدهنوا بشويه ديال الكونفيتير ويزينوه بالكوك اولا بالكاوكاو اولا باللوز ايفيلي. صراحه انا كنفضل الجلجلان كيعطي واحد المذاق رائع. هنايا كندخلوه الفران الساخن، كنشعل عليه فقط غير من التحت على نار متوسطه حتى كيطيب لينا، وعاد كنشعل عليه من الفوق. شوفوا معايا التحميره كيجي واحد اللون رائع جدا. كتجي فيه واحد التحميره اللي غزاله بزاف. شوفوا معايا العلو ديالو تبارك الله، راه كيجي طالع الكيكه تحضريها ما تجيكش طالعه بحال هذا الشكل هذا. راه كيجي طالع وكيجي كذلك خفيف بزاف، كيجي بحال شي قطن. فنتمنى ان شاء الله تجربي، وانا اكيد ان شاء الله غادي تجربي وغادي تفضلي على الكيكه. فعلا راه احسن من الكيك. وكذلك مقادير ديالو كما لاحظتوا معايا جد بسيطه، ما كاينش اللي ما عندوش، يعني بيضه وحده وكذلك يعني الحليب. والاخوات اللي بغاو يديروا يعني كميه اقل من هادشي يديروا نصف الكميه ويديروا مول صغر من هذا. شوفوا معايا شحال كيجي طالع وخفيف بزاف، يعني بحال شي اسفنجه. وكيجي لذيذ المذاق ديالو كيجي زوين صراحه، غيعجب الكبير والصغير. المذاق ديال الفاني مع البرتقال مع الليمون كذلك مع الشوكولات كنحصلوا على واحد المذاق في واحد بريوش اللي رائع صراحه، احسن من هذاك الكراس اللي كتبقاي يدلكي. هذا كيجي لذيذ. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. الى اللقاء.